السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار. واش راكم؟ واش أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. جيت اليوم جبت لكم موديلات متنوعة ما شاء الله، تحفونة جزائرية 100%. ما نطولش عليكم، نبداو على بركة الله مع أول قفطان لنهار اليوم. شوفوا لي هذه الأناقة يا البنات، قفطان همة جزائري 100%. شوفوا لي الوقفة نتاعو، شوفوا لي التطريزة نتاعو كيفاش جميلة، والجميل أنه مستور بمعايير السترة والحشمة ما شاء الله. شوفوا لي الوقفة نتاعو كيفاه، الذراعين مستورين، الرقبة مستورة، جاي ماهوش chargé ياسر، يعني تقدري تلبسيه كعروسة، تقدري تلبسيه أم، تقدري تلبسيه أين كانت. شوفوا كيفاش أنيق، جميل جدا، راهو متوفر وفيه عدة ألوان. شوفوا ما شاء الله، جاي évasé ماهوش كلوش. كذلك جبت لكم هذا القفطان style حوتة لمحبات لباس الحوت. شوف كيفاه جاي بالتفرم الليور وجاي بال dentelle soirée. شوفوا ما شاء الله، الذراعين جايين كذلك trois quarts، هنايا بمنفوخين، الذراع المنفوخ جاي هنايا فوق الركبة حوتة، من بعد زادوا الباقي ماهوش حوتة كيما نقولوا متصل direct، راهو هنايا منفصل البنات، عنده خياطة يقدر للتوضيح اذا حبيتي تخيطي الموديل هذا، وجاي بالدفر. كذلك جبت لكم هذا القفيطن في القطيفة، عندك عرضة، عندك مناسبة خفيفة، عندك شوفة، عندك تعيينة. شفت جبت لكم هذا الموديل حلو ياسر، فيه عدة ألوان، راح اترك لكم الالوان في les shorts. شوفوا لي الالوان vidéo short. شوفوا لي الخلف نتاعو كيفاش جاي بالطرز مزين من الخلف من الاوغونزا، حلو ياسر ماهوش مغنجق. كذلك لمحبات الكراكو بلا jupe، جبت لكم هذه الاناقة كما راكم تشوفوا فيها مطروزه بلا jupe، كما قلت لكم جاي بالشقه، la jupe جاي droite، فيه عدة ألوان، فيه الموف، فيه الأسود، فيه عدة ألوان. وكما قلت لكم ال veste مع la jupe، وكذلك الحزام موديل أنيق، يصلح كذلك حتى للبناتي العزبات، موديل حنين خفيف ماهوش مغنجق، خاصة لمحبات البساطة اللي ما يحبوش التبروريق وما يحبوش الألوان الزاهية هذه. جبت لكم هذا الموديل، شوفوا لي تاني هذا الموديل، ال veste راهي مختلفة تصميما لكن la jupe نفسه. كذلك جبت لكم بناتي هذا الموديل، تقدر تلبسوه حتى الوحدة ماشي متزوجة العازبة، جاية قندورة مع ال cape نتاعها كما نقدروا نقولوا لها الكاميزورة اللي عملت حالة. الساتان هنايا راهو ال gazé راهو يبريي، ومن فوق مخدومة بال daim japonaise. كذلك جبت لكم هذه التحفة يا البنات، موديلات جزائرية متنوعة، كراكو بلا jupe بدرون، شوفوا ما شاء الله. جبت لكم تاني هذا الكراكو بالسروال في القطيفة للعازبات، هكذا تقدروا حتى نتوما تلبسوا ألبسة تقليدية لكن بلمسة عصرية وحلوة ياسر. شوفوا الموديلات ما شاء الله أنيقة جدا، جاية بالسروال، جاية بالبدرون، جاية بالسروال شلقة، موديلات جميلة جدا وجزائرية 100%. البنات أنا أترككم في رعاية الله وحفظه، ثم ما تراتوش كملوا like، اشتراك وتعليق، وشكرا.